السيد رئيس الوزراء، نحن عائلة السيد محمد السيد هاشم الياسري من سكنة محافظة ميسان، قضاء المجر الكبير. اكو عندك حكومة مرتشية بقيادة قائد عمليات محمد الزبيدي. فيا سيد رئيس الوزراء، بأي ذنب وبأي حكم يعدم اعدام ميداني محمد الزبيدي؟ وشنو اللي كضيته عتم وتعدمهم اعدام ميداني؟ لا واجهوك، كضيتم وعدتم سلاح، باي ذنب وباي امر؟ انت من اللي مطيك الامر تعدم بالناس؟ فهذه الجريمه والله العلي العظيم ما نسكت عليها لو يبقى فرد طفل عندنا. جريمه بشعه، ولحد الان ما شفنا اي محاسبه باتجاه القوات الامنيه. واذا يدعي هو بان الساده كذا وكذا، والله كل ادعاءاته كاذبه والناس.